اهلا بيكم في فيديو جديد. هنعمل مع بعض النهاردة الشنطة الجميلة دي. شنطة سهلة جدا جدا وكمان نتيجتها تحفة، وكالعادة هعملها معاكم خطوة بخطوة بكل التفاصيل. شوفولي بقى الشنطة من جوه واسعة ازاي. بس قبل ما نبتدي احب اطلب منك طلب، عايزاكي تعملي اشتراك وكمان تفعلي الجرس عشان يوصلك اي فيديو بنزله. واذا عجبتك الشنطة اعملي لي لايك واكتبي لي كومنت قولي لي رأيك فيها، وكمان بتشوفيني من اي مكان. ويلا بينا نبتدي. استخدمت خيط سلسلة، السمك بتاعه كان 3 ملي، واستخدمت معاه ابرة رقم 4.5 ملي. اول حاجة هبدأ وهعمل عقدة بداية، وهشتغل 95 سلسلة. كده خلاص اشتغلنا 95 سلسلة. طول السلسلة كان 66 سنتي. ده كده وش السلسلة، ماليش دعوة بيه خالص، انا بقلبها كده وببتدي اشتغل في حلقات ظهر السلسلة او العمود الفقري بتاع السلسلة. هسيب اول سلسلة ماليش دعوة بيها، ببتدي اشتغل في السلسلة التانية وببتدي اعمل غرزة حشو، والغرزة اللي بعدها كمان غرزة حشو. وهفضل ماشية غرز حشو في حلقة ظهر السلسلة كده لحد ما اخلص الغرز كلها. هيبقى عندي بالظبط 94 غرزة حشو. شغلي في حلقة ظهر السلسلة دي عشان ده بيخلي شكل السلسلة من قدام مستقيمة كده، فهكمل بقى لحد ما اخلص باقي طول السلسلة. هنا كده خلاص خلصنا غرز الحشو، عندي بالظبط 94 غرزة حشو. هرتفع سلسلة وهبتدي بقى ألف الشغل وهشتغل غرز حشو بس في الحلقة الخلفية. في الحلقة الخلفية بدخل وبعمل غرز حشو، واللي بعدها في الحلقة الخلفية برضو هعمل غرزة حشو، وهفضل ماشية على طول الغرز غرز حشو في الحلقة الخلفية. افضل بقى ماشية غرز حشو في الحلقة الخلفية على طول الغرز. مجموع الغرز عندي هيكون 94 غرزة حشو. كده خلاص عملنا 94 غرزة حشو في الحلقة الخلفية. يلا بقى بداية السطر اللي بعده هنبتدي مع بعض ونعمل التناقص. اول
اول حاجة هرتفع سلسلة والف الشغل عندي وابتدي اشتغل تناقص. هشتغل تناقص ازاي؟ هدخل في الحلقة الخلفية بتاعت اول غرزة عندي واسحب خيط، وبعدين ادخل في الحلقة الخلفية في الغرزة اللي بعدها وبرضو اسحب خيط. هيبقى عندي 3 حلقات على الابرة هسحب الخيط منهم ال3. يعني انا تناقصت في الغرزتين خليتهم غرزة واحدة، واول غرزة دي هعلمها، وبعدين هبتدي اشتغل غرز حشو عادية خالص في الحلقة الخلفية. على طول الغرز، يعني انا كده اللي انا عملته ان انا تناقصت في اول غرزتين بس خليتهم غرزة واحدة، بعد كده هفضل ماشية غرز حشو عادية في الحلقة الخلفية على طول السطر لحد ما اوصل لاخر غرزتين، عشان اخر غرزتين دول برضو هتناقص فيهم. هفضل بقى مكملة غرز حشو عادية في الحلقة الخلفية لحد ما اوصل لاخر غرزتين. كده وصلت لاخر غرزتين. انا عملت ايه؟ عملت غرز حشو عادية في الحلقة الخلفية بس تناقصت في اول غرزتين، ووصلت كده لاخر غرزتين وبرضو هتناقص فيهم وهجمعهم يبقوا غرزة واحدة. هدخل في الحلقة الخلفية واسحب خيط، والحلقة الخلفية اللي بعدها واسحب خيط، هيبقى عندي 3 لفات على الابرة هسحبهم من ال3. يعني السطر كده بقى 92 غرزة حشو في الحلقة الخلفية. هرتفع سلسلة وابتدي اتناقص برضو السطر اللي بعده بنفس الطريقة. اول غرزتين هبتدي اتناقص فيهم، بدخل في الحلقة الخلفية اسحب خيط بتاعت اول غرزة، تاني غرزة بدخل في الحلقة الخلفية واسحب خيط، وبعدين اسحب الخيط منهم ال3. ودي كده برضو انا كده تناقصت، وهيبتدي يديني شكل الميل كده بتاع التناقص. وبعدين هبتدي اشتغل في كل غرزة عادي خالص في الحلقة الخلفية غرزة حشو في الحلقة الخلفية عادي خالص لحد برضو ما اوصل لاخر غرزتين عشان هعمل فيهم برضو تناقص. كده خلاص عملنا غرز حشو في الحلقة الخلفية، عملنا اول غرزتين تناقص في غرزة واحدة، واخر غرزتين برضو هعملهم تناقص هيكونوا عندي غرزة واحدة. يعني السطر ده انا كان عندي السطر اللي قبليه 92 غرزة، السطر ده هيكون 90 غرزة حشو في الحلقة الخلفية. هرتفع سلسلة وبرضو السطر اللي بعده هتناقص فيه اول غرزتين هعمل فيهم تناقص، واخر غرزتين هعمل فيهم تناقص، وباقي السطر عادي غرزة حشو في الحلقة الخلفية. دي كده اول غرزتين تناقصت فيهم بغرزة واحدة، بعد كده هشتغل عادي خالص غرز حشو في الحلقة الخلفية، واخر غرزتين في السطر بعمل تناقص. هفضل ماشية بالطريقة دي تناقص غرزة عادية واخر غرزتين تناقص، يعني في اول غرزتين واخر غرزتين تناقص وغرز عادية في النص لحد ما ارتفع 11 سطر. انا لما ابتديت التناقص الغرز عندي كانت 94 غرزة، هفضل اتناقص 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 لحد ما اوصل ل72 غرزة حشو في الحلقة الخلفية. انا عملت معاكم سطرين ووصلت ل90 غرزة، هكمل بقى التناقص لحد ما اوصل ل72 ونرجع تاني. كده انا تناقصت بالظبط 11 سطر، وده كده الميل بتاع التناقص. الماركر كنت حطاها عشان تسهيلا عليا في عد السطور، بس عادي اذا اتلخبطتي في عد السطور اهم حاجة لازم بتاعتني تكوني واصلة ل72 غرزة حشو في الحلقة الخلفية، يبقى انتي كده تمام ماشية في التناقص صح. هبتدي بقى اشتغل بدون تناقص خالص، يعني ده كده جنب الشنطة عندي
هبتدي بقى اشتغل جسم الشنطة من المنتصف. ببتدي اشتغل جسم الشنطة نفسه بدون اي تزايدات، مش هعمل اي تزايدات خالص، انا هفضل شغالة على ال72 غرزة دول لحد ما اوصل لجسم الشنطة اللي انا عايزاه. هعمل بقى جسم الشنطة ازاي. هرتفع سلسلة وبعدين الف الشغل، هشيل الماركر اللي كنت معلمة بيه بداية سطور التناقص، وهاجي على اول غرزة في السطر وهبتدي اشتغل فيها غرزة منزلقة في الحلقة الخلفية وهعلمها. الغرزة اللي بعدها هبتدي اشتغل فيها غرزة نص عمود، وشغلي كله هيكون في الحلقات الخلفية. والغرزة اللي بعدها هتبقى غرزة منزلقة، واللي بعدها نص عمود، وهفضل كده شغالة غرزة منزلقة واللي بعدها نص عمود لحد اخر السطر. دي هيبقى ظهر الشنطة قدام كده شكل الغرزة اهو، دي هيبقى وش الشنطة. هنكمل كده لآخر السطر بدون لا تزايد ولا تناقص. آخر غرزة عندي هتكون غرزة نص عمود. هرتفع بقى سلسلة وألف الشغل، وسطر تاني عندي هيكون غرزة حشو بس في الحلقة الخلفية. هفضل شغالة غرز حشو في الحلقة الخلفية على طول السطر. وزي ما اتفقنا مفيش خلاص لا تزايد ولا تناقص تاني، انا بشتغل على 72 غرزة، يعني اخر السطر هيكون عندي 72 غرزة حشو في الحلقة الخلفية. ناخد بالنا اخر غرزة بس بتكون لتحت كده شوية، فناخد بالنا منها علشان مننساهاش في العد. كده خلصنا السطر، هرتفع سلسلة الف الشغل وابتدي اكرر تاني اللي احنا عملناه اول سطر. اول غرزة دي بتكون غرزة منزلقة في الحلقة الخلفية، واللي بعديها غرزة نص عمود برضو في الحلقة الخلفية، ونفضل بقى كده طول السطر منزلقة في الحلقة الخلفية ونص عمود في الحلقة الخلفية لحد ما نخلص باقي السطر كله. هفضل شغالة منزلقة نص عمود لحد ما اوصل لاخر غرزة.
مننساش اخر غرزة هتكون نص عمود. بس بقى بكرر ارتفاع سلسلة، الف الشغل، والسطر التاني من الغرزة بتاعتي هيكون غرزة حشو في الحلقة الخلفية. اشتغل السطر كله حشو في الحلقة الخلفية بدون لا تزايد ولا تناقص. مجموع الغرز عندي بيكون 72 غرزة في كل سطر. هكمل باقي السطر حشو في الحلقة الخلفية. السطر اللي بعديه هعمل منزلقة ونص عمود لحد ما ارتفع عدد سطور. انا هنا عملت بالظبط 19 سطر. او ما يعادل 12 سنتي. اذا عايزة تكبري عرض الشنطة اكتر ممكن تزودي عدد السطور 2 4 6 8 10 12 14 16 18 ودي 19 اهي. كده خلاص خلصت الغرزة بتاعت المنتصف. هبتدي بقى في غرز التزايد. غرز التناقص هي اللي عملت عندي الجنب ده. عشان اعمل الجنب التاني بنفس الطريقة هبتدي اتزايد. هاجي عند اول غرزة في السطر وهدخل فيها كده وهعمل جواها 2 غرزة حشو في الحلقة الخلفية. وهفضل ماشية طول السطر غرز حشو عادي خالص في الحلقة الخلفية لحد ما اوصل لاخر غرزة. يعني الغرزة الاولى بعمل فيها تزايد غرزتين حشو في الحلقة الخلفية، والغرزة الاخيرة بعمل فيها تزايد غرزتين حشو في الحلقة الخلفية، وفي المنتصف الغرز شغالة عادي مفيش لا تزايد ولا تناقص. كل غرزة معاها غرزة الحشو في الحلقة الخلفية بتاعتها. وصلت للغرزة الأخيرة وهعمل جواها تزايد 2 حشو، وطبعا في الحلقة الخلفية. شغل الشنطة كله في الحلقات الخلفية. كده عدد الغرز بعد التزايد اللي عملته في أول غرزة وآخر غرزة هيكون 74 غرزة. هرتفع بقى سلسلة وألف في الشغل، وهبتدي كده في أول برضو غرزة هعمل تزايد 2 حشو في نفس المكان، 2 حشو في الحلقة الخلفية. ادي 1 ادي 2، وهبتدي بقى اشتغل غرز حشو في الحلقة الخلفية عادي خالص لحد ما اوصل لاخر غرزة واعمل فيها برضو تزايد ثنائي و2 حشو في نفس المكان. وصلنا للغرزة الأخيرة في الصف. هدخل كده جواها وهعمل فيها 2 حشو في نفس المكان. ادي 1 ادي 2. وكده بعد التزايد في الغرزة الأولى والأخيرة بقى عندي عدد الغرز 76 غرزة. مع التزايد كل سطر عندي هيزيد غرزتين. ادي 1 ادي 2، وبعدين بشتغل بقى الغرز بتاعتي كل غرزة حشو واحدة في الحلقة الخلفية. هيبتدي يديني شكل الميل كده بتاع التزايد اهو، وهفضل مكملة غرز حشو لحد اخر غرزة اعمل فيها 2 حشو في الحلقة الخلفية. يعني فاكرين التناقص لما عملنا 11 سطر علشان نوصل ل72 غرزة؟ هنعمل برضو تزايد 11 صف عشان نوصل ل94 غرزة. في اول غرزة بعمل 2 حشو، في اخر غرزة بعمل 2 حشو، يعني كل سطر هيزيد 2 عن السطر اللي قبل منه. هعمل بقى التزايد ونرجع مع بعض. كده خلاص عملت التزايد، وصلت بالغرز من 72 غرزة في كل صف لحد ما زادوا
ووصلوا للغرز الأصلية تاني اللي احنا اشتغلنا بيها في الأول خالص، اللي هي 94 غرزة. خلاص عدد الغرز بقى 94 غرزة. هعمل سطر واحد بس حشو في الحلقة الخلفية من غير تزايد ولا أي حاجة، عشان الصفوف بتاعة التناقص تكون قد الصفوف بتاعة التزايد. كده خلاص احنا خلصنا جسم الشنطة كله، وعدد الصفوف في التزايد هي نفس عدد الصفوف في التناقص. العلامة اللي في الجنب دي ليه بقى؟ علشان هنحدد الغرز اللي هنعمل فيها الجوانب. انا عندي الغرز مجموعها على الجوانب 94 غرزة، صح. هاخد من ال94 غرزة دول 10 غرز من النص بتاعها كده بالظبط، من نص ال94 غرزة عشان يكونوا غرز القاعدة. فهيتبقى عندي على الجنب اليمين 42 غرزة، وهيتبقى عندي على الجنب الشمال 42 غرزة. يعني هاجي كده من اول غرزة خالص هعد 42 غرزة واعلم بماركر، وعلى الجنب التاني هعد 42 غرزة وهعلم بماركر. هلاقي نفسي اتوفر عندي ال10 بتوع القاعدة. تعالوا نشوف ازاي. انا هنا بعد اهو 42 غرزة، وبعدين علمت بماركر، وبعدين عديت 10 غرز وعلمت بماركر. فبالتالي لو انا جيت عديت بقية الغرز اللي فاضلة هلاقيهم برضو 42 غرزة زي الجنب التاني. قبل ما اعمل الجوانب بقى هبتدي افصل الخيط وانضفه. وعشان بقى اشتغل الجانب ده والجانب ده، اهم حاجة اكون بشتغله من وش الشنطة. هاجي كده في الحلقة الخلفية في اول غرزة وهسحب خيط، هعمل سلسلة في نفس المكان، هعمل غرزة حشو زي ما اتفقنا. كل الشغل بتاع الشنطة بما فيهم الجوانب بنشتغلهم في الحلقة الخلفية. اللي بعدها هشتغل برضو غرزة حشو في الحلقة الخلفية، وهفضل بقى شغالة غرز حشو في الحلقة الخلفية لحد ما اوصل للماركر. كده احنا عملنا السطر الاول في الجانب. هعمل ايه عشان اطلع السطر التاني؟ هرتفع سلسلة وهلف الشغل عادي خالص، وابتدي برضو اشتغل غرز حشو في الحلقة الخلفية. هفضل شغالة غرز حشو في الحلقة الخلفية لحد ما اوصل لاخر السطر، ارتفع سلسلة وبعدين ارجع تاني اشتغل غرز حشو في الحلقة الخلفية، وهشتغل 5 سطور. كده انا ارتفعت 5 سطور في الجنب الاولاني اهو. الخيط ده طبعا انا هفصله. هبتدي بقى اشتغل الجنب التاني. هشتغله ازاي؟ هبتدي اشتغله برضو من وش الشنطة، وبنفس الطريقة اللي عملت بيها الجنب الاولاني. في الحلقة الخلفية هسحب خيط، وبعدين هعمل سلسلة، وبعدين في نفس المكان هعمل غرزة حشو،
وهفضل بقى شغالة غرز حشو في الحلقة الخلفية لحد ما اعمل 5 سطور زي الجنب الاولاني بالظبط. وبنفس الطريقة بتاعة الجنب دي هشتغل الجنب التاني للشنطة، هعمل برضو هنا 5 سطور غرز حشو في الحلقة الخلفية، وهنا 5 سطور غرزة حشو في الحلقة الخلفية. وده كده الشكل النهائي للقطعة قبل التقفيل. ده كده وش الشنطة، مليش دعوة بيه، انا بقلب كده القطعة على ظهرها، والمفروض ان انا اقفل الجنب ده كده مع بعض بغرز منزلقة، وبعدين اجيب القطعة دي كده واقفلها مع القاعدة، والقطعة بتاعة الجنب دي كده وهقفلها مع القاعدة. هدخل في اول غرزة في الجنب، والغرزة كمان اللي قدامها، وهسحب خيط وهعمل زي سلسلة كده تثبيت للخيط، وفي نفس المكان هعمل غرزة منزلقة. وبعدين بقى باخد كل غرزة كده مع اللي قدامها، الحلقة الخلفية في الغرزة دي مع الحلقة الخلفية في الغرزة اللي قدامها، واعمل غرز منزلقة. الحلقة الخلفية مع الحلقة الخلفية اللي قدامها اسحب خيط واعمل منزلقة، الحلقة الخلفية مع الحلقة الخلفية اللي قدامها اسحب خيط واعمل منزلقة، وافضل ماشية بالطريقة دي كده طول الجنب كله. خلاص انا قفلت الجنب كله بغرزة منزلقة، جه بقى على التقفيل بتاع الجنب مع القاعدة. انا سبت كده شوية خيط وبعدين قصيت الخيط، طلعت الخيط كده من الغرزة، وبعدين ابتديت ادخل كده بالابرة في الغرزة اللي احنا معلمينها بالماركر في الحلقة الخلفية مع الغرزة اللي احنا كنا عاملينها في الجنب دي كده. يعتبر اول غرزة في الجنب زي ما اتفقنا ان احنا عندنا 10 غرز في القاعدة هيتقفلوا مع غرز الجنب اللي احنا عاملينه. طبعا انا عملت في الخيط كده، سحبت الخيط بس ما شدتوش خالص عشان ما يشدش عندي جنب الشنطة. تمام. وابتديت ادخل بقى في الغرزة اللي بعدها في الحلقة الخلفية في الغرزة اللي بعدها مع الغرزة في الجنب دي كده تاني غرزة احنا عاملينها اهو، وبعدين هعمل منزلقة، ودي كده اهي تالت غرزة، وبعدين رابع غرزة، وبعدين خامس غرزة اهي، ودي كانت اخر غرزة في الجنب اللي احنا عاملينه. نبتدي بقى نشتغل في الغرز اللي في الجنب التاني اهي، دي كده سادس غرزة، وبعدين دي كده سابع غرزة، تامن غرزة، وبعدين دي كده التاسعة. كده فاضل بس الغرزة بتاعة الماركر، هدخل برضو كده فيها في الحلقة الخلفية مع الغرزة اللي قدامها، اسحب خيط بمنزلقة، وانا كده قفلت القاعدة.
بس بقى طلعت الخيط من الغرزة عادي، وهبتدي بقى انضف الخيط ده تحت الغرز. بنفس الطريقة وبنفس طريقة التقفيل بالظبط هعمل كده في الجنب التاني. كده خلاص انا قفلت الجنبين، هبتدي بقى اقلب جسم الشنطة كده على الوش. ده كده شكل الجنب بالتقفيل، شكله تحفة، والجنب التاني برضو. انا كده يعتبر خلاص خلصت الشنطة، بس عايزة اقفل الوش كده شوية، فهعمل ايه؟ هاجي كده من الجنب وهبتدي اعمل غرز حشو. اول حاجة كده هسحب الخيط وهعمل سلسلة، هعمل غرزة حشو. هبتدي بقى اشتغل غرز حشو في الاماكن اللي فيها فراغ، يعني مش في كل غرزة بعمل غرزة حشو، لا،
في الأماكن اللي فيها فراغ عشان متضيقش عندي وش الشنطة اوي. هعمل هنا وهنا وهنا لحد ما اكمل واوصل لاول غرزة حشو عملتها. بصوا لما عملت غرزة الحشو الوش بتاع الشنطة قفل معايا شوية ازاي. هعمل بقى كمان غرزة منزلقة، هدخل كده في الحلقة الخلفية في غرزة الحشو وهبتدي اعمل منزلقة. هفضل شغالة منزلقة كده لحد ما اوصل لاول غرزة منزلقة عملتها. كده خلاص خلصت الجسم الشنطة كله. هبتدي بقى ايه افصل الخيط واكون اخر غرزة. كده انا الشنطة عندي جاهزة، فاضل اليد. دول حلقتين سهلة الفتح. هجيب الحلقة الاولى وهدخل كده بالابرة جواها وهسحب خيط وهعمل سلسلة، وبعدين هدخل تاني بالابرة كده جوه الحلقة وهعمل غرزة حشو، وهبتدي ارتفع عدد سلاسل. عدد السلاسل ده هيكون طول اليد بتاعة الشنطة. هنا قعدت اعمل سلاسل لحد ما وصلت لطول 50 سنتي. هجيب الحلقة التانية وهبتدي ادخل بيها كده في الابرة واسحب خيط وبعدين اعمل سلسلة. هرتفع سلسلة وابتدي اشتغل في حلقة ظهر السلسلة من ورا غرز حشو، وهفضل شغالة في حلقة ظهر السلسلة كده غرز حشو لحد ما اخلص طول السلسلة كله. وصلت للحلقة التانية هدخل جواها وهعمل غرزة حشو. هبتدي ارتفع سلسلة وبعدين اشتغل غرز حشو في الحلقة الخلفية لحد ما اوصل للحلقة التانية. وصلت للحلقة التانية هدخل جواها وهعمل غرزة حشو.
هرتفع سلسلة وابتدي برضو اشتغل غرز حشو في الحلقة الخلفية، وده هيكون اخر صف هعمله. لو انتي عايزة تعرضي الايد شوية ممكن تزودي عدد صفوف. تقدري تعمليها مغناطيس او تركبي سوستة. انا هنا عملتها بمغناطيس وركبت اللوجو بتاعي، وكمان حطيت اكسسوري كده حسيت ان هو شكله رقيق ولايق على الشنطة. اظن مفيش ولا اسهل ولا اشيك ولا احلى ولا اوسع من كده. مقاسات الشنطة هكتبها لكم في صندوق الوصف. الشنطة خدت 580 جرام تقريبا، ممكن تزيد او تنقص على حسب شدة ايدك للخيط. هاتي 3 بكرات عشان يكون معاكي بالزيادة. اوعدك لو عملتيها بنفس التفاصيل اللي شفتيها في الفيديو هتطلع زي ما انتي شايفة كده بالظبط. سبسكرايب او لايك واكتبيلي كومنت وشجعوني عشان في حاجات جامدة جاية، واستنوني في فيديو جديد.